أصغر جندي للخليفة، من أهل السنة ليك يليفة. مش كل رويبض الوظيفة، بالكذب وبروايات ضعيفة، مع لطم ولسوعات عنيفة. لب قلبي عيد غبيب ونواصب من يا نص جيفة، احنا الأنصار من السقيفة، من هاجر درهم وقطيفة، أحفاد الطاهرة العفيفة. بنص القرآن ولو تضيفة، على سنة خير نبي يطلع لك منهج الحقيقة، من درب محمد وطريق. من قدس زوجه فريقا، أم آذى أهله صديق. عايش في الفتنة العتيقة، ويقول لك شيعتي علي، وعلي نفسه لو يشوفك ليش اللي لسانك وحروفك. طعن وكلابنا تعوفك، ملعون أسبابك وظروفك. فانت وأوراقك وكشوفك، ما بتسوى نعل صبي.